الجزائريين مدخلهم فرنسا تيهلكوا في ريافه، سمعتي؟ وريافه مساكن منين بغاو الاخرين العسكر جدي مات في الجزائر، فهمتي؟ فهمتي ولا ما فهمتيش يا احمد عارف؟ انا قلت لك التراث، هذاك التراث يهودي، هذاك التراث باقي يهودي، والثقافة اليهودية والصهيونيه باقا ساريه عندك في البلاد، ما عندك ما تناقش، فهمتي؟ صحابك هذوك التعاليق راه انا كتبت لك، قلت لك ديما نبقى نعيشك في الجحيم، ومازال غادي نجبد لك مواضيع، مازال غادي نجبد لك مواضيع. وكنترحموا على واحد الشهيد في شهر 2 كاينه الذكرى ديالو، هو المعطوب الوناس المغدور اللي مات مغدور. ونكتفيو بهذا القدر. وعاشت جمهورية الريف والموت للخونة. والريف غادي يتحرر قد ما طال الزمان وقت قصار بلا جميل أي واحد. وتحية للجزائريين الأحرار، تحية للجزائريين الأحرار، وتحية ماشي للعبيد ديال الزريبة اللي باغيين الصلح.